Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien, que le moral est au plafond. Encore une fois, une vidéo avec votre ami Ergazi Maziran. J'espère que vous êtes bien installés. Je voudrais parler aujourd'hui des youtubeurs en Algérie. Alors pour commencer, moi j'ai 5 youtubeurs préférés que je regarde tout le temps, que j'aime beaucoup. Et il y a certains youtubeurs que moi je suis pas, mais ils sont très célèbres comme كيما انستينا، كيما زعروطة. انا هذو ما نتبعهمش، كيما ايفكا، انا هذو ما نتبعهمش، ماشي من style تاعي، ماشي من niveau تاعي، يعني ما نتبعهمش. انا انستينا واحد الوقت كنت نتفرجو في رمضان مع الناس complet، مع الناس كاع نتفرجو في رمضان مع الاول كي بدا. من بعد كي ولا هذيك العقليه هذيك تاع الدعشوش الانوش ويلبس لي دايما تريكوات تاع مكتوبه فيهم الاسلام، وبدا ثاني شغل باين بلي ينشر ينشر عقلية تاع بالنسبة لي أنا extrémisme ولا العقلية الوهابية، وثاني من ضربة تاع هذاك ال jeune تاع قسنطينة اللي سمعنا المكالمة تاعو مع أنستينا، هذاك ثقة gang اللي عيط له أنستينا وقال له، هو هدر الصح، قال بلي أنستينا يخلص دراهم، parce que انستينا دار فيديو قال بلي انا ما نخلصش. هو دار فيديو ثقة كان قال لك بلي انستينا يخلص، وصح يخلص، باينه اللي يخلص دراهم. هذا الفيديو تاعو عيط له انستينا قال له يا تحبس يا نبعث لك غاشي يلتاو بيك، وقيلا عنده خوه ولا مش عارف la police ولا ما باليش. تما هذا انستينا هذا moment jeune، moment يامن كيما نقولوا بالحريه بالاخر، عنده عقليه كيما تاع كبار، كيف كيف الكبار يامنوا بالعقليه تاع الخشونه، وذاني يامن. انا ما تبعوش زعروطه ثاني، ما تبعوش، ما بالنسبه لي ما همش كيما نقولوا très importants. انا كاين 5 youtubeurs نتبعهم. اليوتيوبر من بين ال cinq هذوما اللي كيما نقولوا مشهور بزاف هو بطبيعة الحال نانوك. نانوك مشهور بزاف على اللي كان عايش في الانجليز، وكان مع الاول كان يدير des vidéos، كان عايش في فرنسا، كان يدير des vidéos كيما نقولوا مهمة، يهضر على الحياة اليومية، يهضر على الأخلاق، يهضر على. من بعد كي راح الانجليز تزوج مع هذيك l'anglaise هذيك، ولا يدير فيديوهات على حياته اليومية كيف عايش دائما. ومن بعد كي جا للجزائر بدا يدير فيديوهات تاع ضحك. Bon، انا نتاسف عليه ماشي يدير les vidéos كيما كان يدير مع الاول، parce que les vidéos، ses premières vidéos étaient vraiment de bonne qualité، ماشي l'image ولا bonne qualité culturelle كيما نقولوا، تثقف. بصح هادو les vidéos تاوعو التاليين شغل، surtout كي زاد تعرف بهذيك l'écrivaine américaine هذيك، عرضها واقيلا في الجزائر، parce que واقيلا عنده علاقات معاها بالفيسبوك ولا ما على باليش انايا. زاد كيما نقولوا نانوك ماهوش كيما نانوك تاع بكري، بصح نحبوه كيما نقولوا، نتفرج نانوك وما نتفرج انستينا. كاين youtubeur numéro 2 هو جيلو. جيلو نحبو بزاف نتبعو دائما، هو انسان عايش في باري، ويدير les vidéos، يدير les lives ثاني، يدير بزاف les lives. انسان مثقف ويتبعو غير الناس المثقفين، ويحب الجزائر ويهضر على الجزائر ويدافع على الجزائر قلبا وربا. وفيديو وجيلو انا بالنسبه لي هو اب تاعي كيما نقولوا، نحبو بزاف جيلو، نحبو بزاف ونتبعو دايما ونعيط له دايما bon، des fois ما نجمش نعيط له، بصح كي نجم نعيط له نعيط له. هو بمثابة الأب بالنسبة ليا جيلو، أنا نحبو بزاف ونقدرو بزاف، والإنسان يعني high qualité. وكي شفت أنا بلي كاين جزائريين كيما جيلو أنا نفتخر عليه أنا نكون جزائري، malgré ما كاش بزاف لسوء الحظ، بصح معليش. كاين تاني يوتيوبر كاسبا. كاسبا تاني، كاسبا بمثابة الأخ الأكبر، parce que أنا ما عنديش خويا كبير، أنا هو الكبير في خاوتي. بالنسبة ليا كاسبا هو خويا الأكبر ونحبو بزاف ونتبع les vidéos تاعو، يهدر على مواضيع سياسية، مواضيع اجتماعية، مواضيع ثقافية، يعني les vidéos تاعو كاع قمة. وكاين ثاني le youtubeur اللي عايش في الانجليز الدوستيرون. Bon، الدوستيرون هذاك من النوع الرفيع ثاني. يحكي غير على صوالح شابين، وعنده الحق كي راهو. انا بالنسبة ليا نأيدو كي راهو يحكي على les Européens، على المشاكل تاع les Européens والمشاكل تاع l'islamisation، le problème de l'islamisation en Europe. عنده الحق وراهو يحذر les Européens واش صرا في الجزائر موش حابو يصرا في اوروبا. عنده الحق parce que هو عايش في اوروبا، هو هرب من الجزائر على جال واش كان صاري في التسعينات. C'est pas normal يفرح وتجيه normal واش راهو يصرا في l'Europe. C'est normal يدير les vidéos، يهدر ويكتب، وكتب واقيلا deux livres. خسارة ما عنديش دراهم نشريهم، وقيلا كاين في امازون، ما عنديش انا ماستر كارد، انت عندك ماستر كارد. وهنا في الجزائر كتوبات ما كانش، هادو تاع الدوستيرون mais يدخلوش ثم ثم، ما يدخلش واقيلا كاع. كاين واحد الكتوبات ماشي ممنوعين، بصح مازالت هذيك العقلية تاع la censure في الجزائر. كاين كتوبات بزاف ممنوعين، كاينين هما في الانترنت ومنا، بصح في المكتبات ما تلقاهمش. انترنت تصيبو PDF ولا واحد يجيبو لك من الخارج ولا بالك، بصح تصيبو في المكتبة ما تصيبوش. وكاين ثاني ثقة كان، ثقة كان انا نحبو بزاف malgré هو يطيح، بصح معليش. انا بالنسبة ليا الانسان كي يعبر هذاك هو الصح، كي يعبر بالتطياح ولا يعبر هو كي يطيح ما يطيحش على الناس، يطيح على روحو مع روحو، معليش. ما تطيحش على الناس برك، هذا ما كان، ما تشتمش الناس معليش. بصح كي تستعمل كيما نقولوا كلام كيما يقولوا هما بذيء، تعبر على روحك برك، ما تسبش الناس معليش. هذيك انا contre la censure، ما نحبش la censure. كاين حاجة نكرهها في حياتي la censure، ما نحبش la censure. واحد يقول لي زعما ما ديرش هذه ولا ما تنجمش دير هذه ولا ما تنجمش تتفرج هذه ولا ما تنجمش تسمع هذه، انا نكره، ما نحبش la censure، نكره la censure، نكره في حياتي la censure. وهذوما les 5 youtubeurs، je vous invite à regarder leurs vidéos parce qu'ils sont très intéressants. Ils sont d'un bon niveau كما نقولوا. Les youtubeurs هذوما يهضروا غير في المواضيع اللي تمس المجتمع وتمس الجزائر وتمس العالم ثاني، ماشي غير الجزائر. كيما منانوك، bon منانوك بكري كان يدير les vidéos شابين، دوكا مع l'âge تاعو منا راه حاب يديكونتراكتي روحو، بالك عنده des problèmes في ال quotidien تاعو. عنده الحق يدير les vidéos تاع الضحك، وما هو يضحك ويضحك الناس معاه معليش. زعما واش يدير les vidéos كيما كان بكري، كيما نقولوا بال calibre اللي كان بكري، parce que بكري كانوا les vidéos شابين. Bon انا منانوك ما عنديش بزاف ملي نتبع، واحد 5 سنين. هو عنده بزاف ملي راه يدير les vidéos، واقيلا من 2006 ولا ما باليش انايا، عنده بزاف قديم. هو عايش في فرنسا وعايش في الانجليز، وتما انسان تدي منه. بصح les vidéos جدد ما كي شغل زعما يركب مع واحد في الطوموبيل، يبدا يحكي في حياته، يبدا يضحك ويحب يضحك الناس، مليحة. بصح احنا ولفناه شغل في واحد ال genre تاع les vidéos كيما كان بكري، يهضر على الحياة اليومية، يهضر على صوالح، يهضر على السكس، يهضر على les relations، يهضر على السياسة، يهضر. دوكا ماهوش يهضر، دوكا راه يهضر غير على الضحك وعلى الاخر وعلى هذا ما كان. يعني انا je vous invite يعني في اليوتيوب تنقيو les youtubeurs اللي تتفرجوهم. كاين les youtubeurs اللي كيما نقولوا تلحق un certain niveau culturel ما تنجمش تتفرجو، parce que يعاود يطيح لك ال niveau تاعك. ماشي نقول بلي انا niveau ولا زعما انت كي تلحق واحد ال niveau culturel fort، تولي fort، كيما نقولوا تقرا كتوبات ومنا تولي رافد في راسك. كاين les youtubeurs ما تنجمش تتفرجهم، ما تنجمش، غالب ما تنجمش تتفرجهم. كاينش كيفاه كيما ايفكا. ايفكا انا ما كي يخلصوني بالدراهم ما نتفرجوش. قالوا لي بلي دير les vidéos les jeunes وشغل يضحكهم، انا ما نتفرجوش. وانا راني ندير les vidéos ماشي بان لي معروف ولا، déjà انا je pense pas انا les vidéos تاعي يردوني معروف، surtout les sujets اللي نهضر فيهم. كاين بزاف جزائريين شغل بالنسبة ليهم جياحه واش راني نهضر. معليش، انا نهضر mon point de vue، نهضر، je m'exprime وخلاص. اللي عجبو عجبو، اللي ما عجبوش normal. و merci beaucoup على الناس اللي راهم يديروا j'aime les vidéos، malgré ما كاش بزاف، صح معليش. انا كي يتفرجني واحد c'est déjà beaucoup، كي يتفرجني، كي نشوف une vue خلاص c'est déjà beaucoup. مسحقش انا زعما ندير فيديو نشوف 200,000 واحد تفرجني ولا، normal عادي في البلاد. كي نشوف واحد تفرجني معليش، الدنيا ما فيها، normal. كل واحد والاهداف تاعو. كاين اللي يدير les vidéos باه يولي معروف، كاين يدير les vidéos باه يوعي. انا ندير les vidéos باه je m'exprime، نهضر على صوالح اللي كاينين في المجتمع ولا فيا انا ولا في الحياة ولا في اي حاجة يعني محيطه بنا في هذه الحياه، نهضر عليها انا. وما كانش la censure، نهضر على كلش، ما كانش زعما حاجة la censure ولا، نهضر على كلش. وشنو des fois نحب نهضر على صوالح اللي عندي علم بهم، تما ما نجمش نهضر على السياسة parce que السياسة ما نعرفهاش وما نفهملهاش. ماشي question نخاف ولا ما نعرفش. كيما يقول لك الدنيا هذه موت موت، كيما قال لك طاهر جاووت، normalement هو اللي قالها، قال لك si tu dis tu meurs، si tu te tais tu meurs، alors dis et meurs. Normal، الدنيا موت موت يا اخي. هما هذا الغاشي اللي يهضروا لك بالدين ومن اخي دائما يقول لك الدنيا موت موت، بصح هو تلقاه ما يهضرش على العواج، ما يهضرش، ساكت، ما يقول الدنيا موت موت، الدنيا موت موت كي تخرج عليه هو برك. بصح في الصح، كي نجو في الصح، كاش الدنيا موت موت.